السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من سلسلة 30 Days of Pandas على الليت كود. وإن شاء الله النهاردة هنحل سؤال رقم 21 من البلاي ليست، والسؤال بعنوان Customer placing the largest number of orders. مدينا هنا عمودين، عمود ليه رقم الأوردر وعمود ليه رقم الكاستمر. طيب بيقول لك السؤال عايز إنك ترجع له الكاستمر نمبر، بحيث إن الكاستمر ده حاصل على اكبر عدد من الاوردرات. يعني ايه؟ يعني هيكون في كاستمرز موجوده، هات لي رجع لي الكاستمرز اللي حصلت على اكبر عدد، انا عايزهم دول رجعهم لي. طيب طب في تيست كيس كده خلينا نقراها. بيقول لك هنا في exactly one customer will have placed more order than any other customer. ده سهل علينا جدا يعني بيقول لك هنا مفيش غير كاستمر واحد بس هو اللي هيكون عمل اكبر عدد من الاوردرات، فاهم؟ فبيسهل علينا قوي يعني. حلو. طيب هنا بيقول لك ايه بالنسبه للتيبل؟ عندنا 4 اوردرات اتعملوا. اول اوردر ده كان من الكاستمر رقم 1، تاني اوردر كان من كاستمر رقم 2، اخر اوردرين كان من كاستمر رقم 3. فبالتالي انا هرجع اني كاستمر نمبر رقم 3 لان هو عمل اوردرين، فبالتالي هو ده عمل largest number of ايه of الاوردرز، فرجعنا 3 بس. فهو سؤال بقى بسيط، هو كده كده كان بسيط، لكن اتسهل اكتر بحته ان ايه لما يكون كاستمر واحد بس، فده شيء لذيذ يعني. طيب اللي هيحصل كالتالي بقى، ان احنا نمسك الكاستمر نمبر ده، نعمل عليه جروب باي، والاجريجيشن طبعا احنا عايزين نعدهم، فهيكون الاجريجيشن كاونت، واكبر عدد من الاوردرز هنرجعه. فخلينا نوثق الكلام ده كده بالكود ونشوف. طيب احنا اول حاجه ان احنا نمسك الداتا فريم زي ما اتفقنا ونعمل لها جروب باي. جروب باي مين؟ باي الكاستمر نمبر. ماشي. والاجريجيشن هيكون طبعا كاونت، وما ننساش الريست اندكس علشان ما تكونش سيرس، وخلينا برضو نرجعها علشان نتأكد ونرن. طيب مظبوط قوي. هنا مدينا العميل رقم الاولاني عمل اوردر واحد بس، العميل التاني عمل اوردر واحد بس، العميل التالت عمل اوردرين. فبالتالي انا عايز ده اللي يخصني، ده اللي انا عايزه. طيب انا هرجع بقى الماكسيمم ازاي؟ يعني احنا لو كنا شغالين ب SQL كنا عملنا سب كويري بالماكسيمم. طب خلينا نرجع ده في ريزلت، وممكن نعدهم يعني نرتبهم قصدي. نعمل لها sort values. ماشي. sort values. حلو. باي مين؟ طبعا احنا عايزين نعد بالاوردر نمبر، صح كده؟ طيب كده احنا عديناها بالاسcending. طيب حلو. وبعد ما عديناها بالاسcending نجيب اخر قيمه بقى بالتيل. طبعا احنا عارفين في تيل وهيد، فلو كنا استخدمنا descending فكنا هنجيب الهيد، ولو كنا مستخدمين ascending زي في حالتنا دي فهنستخدم ايه؟ التيل. طيب خلينا كده نقول ان result dot tail، ونتفرج برضو كده عليها tail 1، ونريتيرن الداتا فريم ونشوف. بالظبط كده، رجع لي اخر واحده بعد ما عملنا رتبناهم، عملنا له سورت، فرجع لي اخر واحده. خلاص انا بقى ايه؟ هاخد الكولوم ده اللي يلزمني، احنا عايزين بس الكاستمر نمبر وشكرا. فاحنا نقول له احنا عايزين الكاستمر نمبر. ماشي. فقالت لي كده ايه؟ الكاستمر نمبر، وكده هيكون كولوم احنا عايزينها داتا فريم، فنقول له داتا فريم. اوكي. وكده حولنا داتا فريم، نجيب لها بقى ايه؟ التيل 1 ونرن.
accepted. طيب نأكد على الكلام بالسبمت. فل قوي كده، مظبوط. طيب يعني انا في فكرة جت في بالي ومش عارف ممكن تنفع ولا لأ، ان احنا ممكن نشتغل على الكاستمر نمبر ده ونجيب لها المود. طبعا احنا عارفين اللي هو الثري سنترز، اللي هو المين والميديان والمود. طيب المود ده هو بيجيب لي اكتر حاجة اتكررت وبيرجعها لي، فتعالى كده نجربها يمكن تظبط. طبعا بدل الاكواد كلها دي نخلينا مثلا ايه، نمسك الداتا فريم دي خلاص، و سوري، ونعمل مود على الكاستمر نمبر. ماشي، وبعدين نعملها المود بقى، مود. طيب انا كده القيمه اللي هيكون راجعه لي كولوم، فحولها لداتا فريم. ونرترن. تخيل بقى ايه، ان احنا استبدلنا كل الاسطر دي بسطر واحد بس كده، ايه في اللذيذ منه يعني. ان شاء الله اكسبتد يعني، اكسبتد. بس كده. طب تعالى نصمت. مظبوط. وده يعني حل الطف بكتير من اللي فات. ان احنا بدل ما نعمل جروب باي واجريجيشن فانكشن بالكاونت وبعد كده نعدهم نرتبهم، وبعد ما نرتبهم نجيب اخر واحد، فهو حل لذيذ. بس ده يعني مش عارف، خطر على بالي كده ان احنا ممكن نستخدم ميزة المود. طبعا في البانداز موفر لنا فانكشن المود، فده كان ألطف بكتير من الحل اللي فات. بس كده، ده كان حل النهاردة، واشوفكم في الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم.